المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة ونبرأ يا عزيز يا رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عنه اللهم اجعل قبره الجنة وقبره من حفرات النيران اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اكرم نزله ووسع مدخله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت ثوب الابيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داري واهلا خيرا من حالي واعذه من عذاب القبر وادخله الجنه اللهم انت ربه وانت خلقته وانت هديته للاسلام وانت قبضت روحه وانت اعلم بسره وعلانيه جئنا شفعاءنا فاغفر له جئنا شفعاءنا فاغفر له يا الله جل جلاله هذا استاذ الدنيا يا الله تعالى دار لي يا الله كم الدنيا يا الله كل دنيا يا الله كل شيء يسوي كل كدران سوي اور معاك يا الله امين يا الله تعالى تمام الشيء ومعاك يا الله امين كم اللي كان كل دي يا الله تعالى تعالى قبولك يا الله امين ظهر انك يا الله تعالى تمام الدور نسيبك يا الله امين فدا قبرك يا الله اول شفاء يا الله سخت شفاء يا الله قربان احسانك يا الله قربان احسانك يا الله تعالى حساب كتاب قربان احسانك يا الله امين ممكنه كذا يا الله جوابنا يا الله تدفع احسانك يا الله جنتك كان اخلاصك يا الله جنتك كان اخلاصك يا الله يا الله جل جلاله هذا بدنيا كم مشكلات بردبان جلاله في البيان والبان جلاله يا الله داغون اجر ونصيبك يا الله داغون يا الله ثواب ونصيبك يا الله وخلوانك الصبر ونصيبك يا الله خلوانك الصبر ونصيبك يا الله يا الله دغم كبير تمام الرجال يا الله تمام انا مر يا الله تمشي يا الله تمام برهان معافك يا الله يا الله كم مسلمان دخلوا بنا وروزك يا الله فعزاك يا الله عذاب الملك يا الله وجل قبل داغلو يا الله ثلاثه جنه الفردوس ونصيبك يا الله يا الله مزون غفرت لك روان يا الله تعالى يا الله تمش بالقبر تيارك ولك فكره نصيبك يا الله سخت زي يا الله وده بدك ما سانك يا الله مسلم سانك يا الله امين يا الله كم سموش يا الله غفر ازل نصيبك يا الله كم سمندي وش يا الله مجبورك يا الله غفر نصيبك يا الله النبي عليه الصلاه والسلام بدغ مكبان يا الله تعالى دخل امه تبارك كم خير وجه الله خير نصيبك دخل امه تبارك لك مشاريع هذاك نصيبك امين وده الدنيا كم مشكلات بردبان جلاله في البيان والبان جلاله يا الله داغون اجر ونصيبك يا الله داغون يا الله ثواب ونصيبك يا الله وخلوانك الصبر ونصيبك يا الله خلوانك الصبر ونصيبك يا الله يا الله دغم كبير تمام الرجال يا الله تمام انا مر يا الله تمشي يا الله تمام برهان معافك يا الله يا الله كم مسلمان دخلوا بنا وروزك يا الله فعزاك يا الله عذاب الملك يا الله وجل قبل داغلو يا الله ثلاثه جنه الفردوس ونصيبك يا الله يا الله مزون غفرت لك روان يا الله تعالى يا الله تمش بالقبر تيارك ولك فكره نصيبك يا الله سخت زي يا الله وده بدك ما سانك يا الله مسلم سانك يا الله يا الله كم سموش يا الله غفر ازل نصيبك يا الله كم سمندي وش يا الله مجبورك يا الله غفر نصيبك يا الله النبي عليه الصلاه والسلام بدغ مكبان يا الله تعالى دخل امه تبارك كم خير وجه الله خير نصيبك دخل امه تبارك لك مشاريع
ذكرى من ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Allah dia ubah, Allah dah rahmat.